السلام عليكم اعزائي الكرام، اعزائي الكرام. قبل ما نبداو الحلقة ديالنا غادي نعاودها لكم بحال الخرافه. دخلت عند العشاب، شفت كاع الزيوت الانواع تاعو، جاوني normal. الا واحد الزيت اللي جاني غريب. بصح غير زيت تاع النملة اللي دوخني. راك انت غا دوخك اصحيبي، انا راه حمقني اصحيبي زيت النمله. بصح غير زيت تاع النملة اللي دوخني. شفتوا تنقول لكم ديما الخوت، كنقول لكم الجزائر راه بلاد العجائب والغرائب، عمركم سمعتوا بزيت النمله؟ النملة عصروا بوها. يا جدك، النملة وطمعوا فيها وعصروها. ترى الا سمعهم عمي تبونا وداه السي المونتاج كيعصروا النمل وكيخرجوا منه الزيت، والله حتى غيهرب بالله. واقف عمك تبون، واقف هنايا كيتسنى شغلو، هنا واقف هنا. الجلابه بركة من اللبسانه، واش معنا نيشان؟ كاينه الشتا وكاين البرد، مضرك على الشتا والبرد، علاش نحيد الجلابه؟ انا جراو عليك من الجزائر. تي لا ندى، راه ما جرى عليه حد، راه عاش في عيد ميلاد مصباح هو يخوي. بلاتي ودع السي المونتاج، رخف ليا على بوصبع اصحابي، خليه اصحابي نديروه dessert. بوصبع غادي يسير اصحابي، ارى ليا المعقول. خوت، شفتوا اخر الاخبار ولا ما شفتوش؟ ايا في الحقيقة اصحابي سمعنا وما سمعناش، ولكن الا كانت عندك شي خبيرة فيدنا اصحابي. قال لك مول النية صافي. الا ما تحمقنيش اصحابي، كيفاش مول النية صافي؟ وليد الركراكي قال لك صافي، ما بقاش مدرب تاع المنتخب. الله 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 الله، هي قول لي صافي سالاو معاه. حق الرب. ايوا صافي صحيبي، راه بقاو تابعينو بالغيط الغيط الغيط، هو خلاها لهم دابا يزرعوا فيها بطاطا. قال لك ولا في بلاصتو المدرب تاع قل 20 سنه. شكون هو هذا المدرب اصحيبي ديال اقل من 20 سنه؟ يقولوا له محمد وهبي. كاك اصحيبي، داكشي علاش انا كنشوف تكريم ما التكريم وليد الركراكي كذا وكذا. قول لي صافي السي وهبي هو اللي غيشد بلاصتو دابا. انا بعدا ندوي على راسي وداه السي المونتاج، واقسم بالله العلي العظيم الا وليد الركراكي احسن مدرب داز في التاريخ. انا الصراحة تقال ما عمرنا غنلقاو شي واحد بحالو، ولكن مزيان الانسان يجرب. السلام عليكم. سمح لي، اليوم غنهضر بالفرنساويه باش نسالوها مزيان. اودي راك ساليتيها مزيان اخويا الركراكي، غاسير على الله وصافي. انا بعدا كنشكرك، وصلتينا لواحد ال niveau عمرنا ما وصلنا ليه، وصلتينا لشي مراتب عمرنا ما وصلنا ليهم. ايوا راه بنادم هو هذا شادين ليه. وانت اخويا الركراكي عيقتي علينا، سير اخويا، راه حنا توحشنا داك اداء مشرف، خروج من الدور 16 ولا الدور المجموعات، الفرحة الا طلعنا لكاس العالم، غير طلعنا الفرحة ونخرجوا طير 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 طير. انا ايش انا من الاخر اصحابي، حتى حنا راه بالسنة اصحابي، هو اللي ديما النصف النهائي ال finale. لا صافي، خلي الركراكي يمشي باش صافي حتى حنا نتسالنا هاد البساله هادي. توحشنا خويا الحلاوه، انت عيقتي علينا، ديتينا المركز 8، ولينا غادي كنربحوا في منتخبات كاع ما كنا كنحلموا تنلعبوا معاهم، ولينا سيرين عليهم سليم. عيقتي اخويا، سير الله يعاونك خويا، طريق السلامه. نيشان من الاخر اصحابي، دصرنا الركراكه اصحابي، ولينا تنقولوا هذيك على السينيغال، هذيك على نيجيريا، تما نيجيريا اصاحبي مالها، حتى هذيك شنو هي كاع اصاحبي، هذيك على الكونغو اصاحبي. دابا نوليو نضربوا الحساب على الفرق الضعيفه. خلينا راه لي دابا خويا بينين، راه لي غير استوائيه والطوغو، طوغو شحال بقى سمعتوها، عاد عاود سمعها، سمعت عاد المنتخب المغربي 1-1 مع ناظرين الطوغولي. انا هادشي ديرو في بالك، هادشي مع الوقت. خلينا اخويا نيت نستاهلو، نيت باش نيت هو يبدا يتفرج بدا يضحك علينا. ايوا يلاه ها قلت وهبي ودوي، يلا يلا ها وهبي. حيت بزاف ديال الناس وداه السي المونتاج عندهم واحد النظرية صاحبي على وهبي، صافي زعما راه الركراكي غيمشي وهبي غيجي، صافي راه غادي يربحوا كاس العالم. ترى المشكل راه ماشي في وهبي وماشي في الركراكي وماشي في السكيتيوي، راه مشكلة كاينه في اللعابه، كاينين شي لعابه خصهم يمشيو، راه كبروا، راه خصهم يمشيو ويدخلوا لعابه ناضين. راه وهبي علاش جاب كاس العالم ديال الايفان؟ راه حيت عنده لعابه طيارة باقيين صغار اصاحبي، وقول لي يجيبوا بهادو. قسما بالله حنايا المغاربة ما كاينش شي واحد بحالنا، ما كاينش. تخيلوا معايا عام كامل هما ارحل ركراكي، ارحل ارحل ارحل، مسكين ملي رحل كومونتيرات، معظم كومونتيرات في ال compte ديالو وفي ال compte نتاع l'équipe nationale. البكا والشكا. والله ما كذبت يا صحيبي، هي 76 الف commentaire صحيبي و les partages وكذا، وكلنا معك يا الركراكي وشكرا يا الركراكي. هذوك اللي كانوا كيسبوا فيه رجعوا معاه. وفهمت سطا صاحبي، والله الا حنا عشاقين من لينا صاحبي. السي وليد مسكين والله ما بغيتو يمشي. والله اخويا الياس انا ما بغيتو يمشي يا صاحبي، هو كان عليه يبدل اللعابه، هو ما بغى يضحي بحتى شي واحد، ما بغى يبدل حتى شي واحد، هو سمح لهم فيها وخلاهم كاملين. اي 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 شفتي شنو هو النصف النهائي ديال كاس العالم؟ انت شكون اللي غيفهم لك هاد الهضرة وشكون اللي غيعقل لك عليها صاحبي؟ راه ما كاينش اللي غيعقل على هاد الهضرة هادي نهائيا. صافي الركراكي ارحل. انا كنقول ربما واحد 50% من الشعب المغربي اللي ما فهمش هي بان حنا في المنتخب كانت عندنا نهاية حقبة، كاين اللعابه اللي شوية بداو يكبروا بحال سيس. يا ودي راه قلنا لهم هاد الهضرة هادي اصاحبي، ولكن راه ما كاينش اللي غيفهمك اصاحبي، غايقول لك تطيح من سيس، وحنا سيس راه اعز واحد عندنا، فهمتي؟ ولكن بنادم بدا تيعيا اصاحبي، يجيب لنا بنادم صغير اصاحبي، طيارة اصاحبي. كاين اللعابه اللي تبليساو، كاين اللعابه اللي ما بقاوش forme، خاصنا نجدو شوية، شي 4 اللعابه ولا 3 يتزادوا. هادشي اللي ما بغاوش يفهموا واحد 50% من الشعب المغربي. راه المشكل ماشي في المدرب، المشكل في كانت نهاية جيل. دابا غير اللي ما بغاش يفهمو صافي، نهاية جيل وبداية جيل جديد صافي، فهمتي؟ مدرب جديد، جيل جديد، لعابة جداد، وديك الساعة نشوفوا عاوتاني. نتمناو التوفيق ان شاء الله للسي وهبي، راه خير سلف لخير سلف، راه تبارك الله راه تا هو مدرب واعر، تا هو راه تحيد راجل وجا راجل. شكرا وليد الركراكي. والله ما بقيت فاهم شي حاجة ودا السي المونتاج، والله ما بقيت فاهم شي حاجة صاحبي. تا خونا السيمو صاحبي شد وليد الركراكي شطب به الارض ودابا تيقول ليه شكرا. درتي بزاف ديال الحوايج زوينين في المنتخب المغربي، في الكره المغربية. يا ودي دابا لا بقيتيش تجبديه كاع صاحبي، صافي اخلي السيد يكتو كتقولوا ارحال، قلتي ارحال صافي راه رحل السيد مشى بحالو. دابا كيسولنا على وهبي. C'est bien de parler de contrat parce que je pense que aujourd'hui, ce qui est le plus important, c'est le seul contrat qui vaut pour moi aujourd'hui, c'est le contrat moral que j'ai envers le Maroc. C'est le plus important. يا ودي راه الحاجة المهمة صاحبي اللي خاصك تعرف هي على ان المغاربة راه عشاقين من لالينا صاحبي. دابا راك في الطلعة الله ينجيك من الهبطه صاحبي، دابا راه يطلعوا لك المعنويات تزقل يطيحوا لك كلشي. هاد الثلاثة هادو اللي كتشوفوا فيهم هادو هما هذا المدرب ديالنا وهادو المساعدين ديالو. ويلي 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 على équipe كي دايرة دا السي المونتاج، حجي صاحبي، واه يا حجي ويا ما تحجي، تبارك الله على السي حجي وخلاص. حجي تا هو معنا. ترى كان اسطورة في اللعبة ودا السي المونتاج، ما كاين عاك وتسي زوات اصاحبي. وفي الزنقة كنا باقيين صغار اصاحبي، كنا عا غادي نجريو ضربات ميقاس حجي. الاخوان شاد المدرب هذا وغندو معاه كاس العالم، ثقوا بيا. يا ودي حنا راه تايقين بك اصاحبي، حنا تايقين بكم كاملين اصاحبي. حنا شنو بغينا؟ حنا يا بغينا نديو على كاس العالم ان شاء الله بربي. ان شاء الله بربي. وليد الركراكي ما بقاش entraîneur ديال المنتخب الوطني المغربي. تنضحك معاكم، راه باينة غيمشي الودادي بالبلا. والله اصحابي الا قلتها البارح مع راسي اصحابي، قسما عظما الا جالس عب بوحدي، والله العظيم الا قلتها اصحابي، قلت وليد الركراكي غيمشي للوداد. الرجوع الى الاصل فضيلة. يا امك بغاتك، واخا يكون راسك كبير، واخا تكون شنكير، واخا تكون تشرب تتحشش، جي رانا مريضه وليدي، جي هادشي اللي نقولك، واخا تكون حامل كاع. صاحب الفيديو مطلوب حي او ميت. جي هادشي اللي نقولك، واخا تكون حامل كاع. ترى الا مشى الركراكي الوداد وداه السي المونطاج عيط لك عاوتاني مع زياش، اكثرية اللي كانوا مخاصمين يعاودوا يتصالحوا. الاربعة يا الودادي وك وك كلشي فوتش، يا الودادي وك وك كلشي فوتش. الله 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 الله. دابا عاد تفكرت اصحابي والماتش ديال les FAR والوداد اصحابي. Les FAR مطلعين على الوداد. يا الودادي وك وك كلشي فوتش، ايتمنى وك وك كلشي فوتش. ترى ما تشد السي المونتاج ما بين الوداد و les FAR اصحابي، ولكن les FAR دردكو على الوداد. مع تحياتي للوداد. مبروك عنا ال victoire وتحية عسكرية وبكل روح رياضية. وديما عسكر حتى القبر. الدراري ديما les FAR، les FAR، واقلا les FAR مكود. ويلي عزيز، دابا انت عاد عرفتيه مكود اصحابي، من شحال هادي هو مكود اصحابي، واكثر هي الجمهور les FAR. انا ما عمرني شفت بنادم غادي باغي يشجع ديما فاس، باغي يحفر المدرب. شوف les FAR ماركه، تحياتي les FAR، ديما les FAR. شوف يا عزيز، انت باغي تجبد لنا الصداع مع الناس ولا؟ ديما les FAR وديما راجا وديما كوكب وديما وداد وديما زياش، زياش ولا ميسي يا صاحبي. بابا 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 على بيت يا صاحبي، والترى 90 يا صاحبي، ناري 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 البيوت هاد ميسي، هذا هو اللي قال لك ما مترينيش ما نلعبوش في كاس افريقيا. ويلي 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 على بيت والتمجنينه، او زياش او الحافظ الله. انا كنت كنقولها لكم ديما الخوت، كنقول لكم بان زياش راه لاعب اصاحبي، راه لاعب خطير، في اي وقيته يقدر يفاجئك اصاحبي، والصواريخ تيخرج من رجليه لانه gaucher، اللي gaucher خطير. هو دابا شكون قال؟ باقي شي واحد تيقول بان زياش عيان ما مترينيش، هاد البيت هذا كامل وما مترينيش. انت شوف تفرج. قنبوله ضربونا بالمنوي. الدنيا مرونة والحرب غتبدا في اي لحظة، وحده قالت لهم واش النووي كيأثر على البشرة. دابا المشكلة ودا السي المونتاج، تزينت الدنيا صحيبي وصبات الشتا صحيبي، عاد بغات تنوض الحرب. ما بان لي بغيتو تحاربوا ثلاث العام زين، وما بانت لي ولا ايران، وهو يخلي لك الخيمة، وباقي كاع ما فرحنا بهاد الربيعات. ترى 70 عام ودا السي المونتاج ديال الجفاف ما بغاوش ينوضوا الحرب صحيبي. نهار صبات الشتا مازال ما شبعنا حتى خبيزه، غير غيتنوض الحرب. وباقي كاع ما فرحنا بهاد الربيعات. دابا كيما كتعرفوا كاين كاربيلا وكاين كارغيلا. هاد كاربيلا 40 عام وهو كيهدد امريكا، وفاش بدات الحرب مات هو الاول. خلاص كارغيلا مازال ما وصلاتو الريحة، وغتلقاوه بال في السروال. انتم الله يهديكم على عمي تبون، بعدوا من عمي تبون، راه جبتوا ليه القطعة في هاد رمضان. Je suis dépression. Je rentre du travail. C'est pas pour ça que je suis dépression. تشوف لي خونا ودا السي المونتاج كيقول لهم الكارو الكارو، ماركيز ماركيز، عمي تبون عمي تبون مقطوع، واشعل الممتاز. الاسيان راه ماركيز، راه ماركيز الاسيان. انا راه ودا السي المونتاج صارت تبلينا بهاد الهضرة هادي يا صاحبي، راه فيروس هاد الهضرة هادي. والله راك ما تخلعنا، حنا les Algériens on est forts، ما تخلعناش برك. انا راه صاحبي، واش دابا نتوما صاحبي دابا تتشوفوا في عمي تبون مقطوع وباغي نجبدوا ليه الصداع مع زعيم كوريا الشمالية؟ والسيد راه مقطوع صاحبي كيكمي بنهار، بغيتو دابا يولي يسكر بنهار. بغيتي تضربنا وضربنا، بين لينا بين لينا، ضربنا بين لينا، يلا حنا قوة عظمى. ترى جيراننا ودا السي المونتاج حسوا بشي دقه جاياهم اصاحبي، راه حسوا بالخلعه اصاحبي، كاع ولاو كيجبدوا في هذيك الخرده ديال روسيا كيديروا بها الاستعراضات. ترى اللي سمعهم تيقولوا 1 2 3 viva l'Algérie والاستعراضات الخاويه، وترى يقول ما عرفت شنو عندهم اصاحبي، في الاخر لقينا عندهم هادي. وترى قال لك هذه هي الطائرة الشبح ودا السي المونتاج من 1962 وما غا حاضيني. اش من طائره شبح ولا نمي، ما كاين غير السونطر والصون الجزائري. وترى القوة الهاربة يا جدك ما يقد عليها غير الله. ودا السي المونتاج اجي تشوف العسكر، اجي دوك تجي سخانه يعودوا يبربلوا على بعضهم كي العتارس. وترى عمي تبون مهلي في العسكر وداه السي المونتاج، داكشي علاش تايق في راسو صحابي وما تتخلعوا حتى شي دولة صاحبي. ميريكان ما تخلعوش صاحبي. ها هو راه قال لك صرح. صرح الرئيس عبد المجيد تبون للجاليه الجزائرية المقيمه بالخليج بالبقاء هناك لان الوضع في الجزائر اسوأ بكثير. ترى قال لهم عمي تبون زعما وداه السي المونتاج، قال لهم يا ايتها المواطنات ايها المواطنون غير بقاو في الحرب، الا جيتوا لهنا راه كاين اكثر من الحرب، كاين القرة. ما تيراو علينا ما والو، حنا ها شوف حنا d'origine ها. تشوف ليا بلاد الغاز والبترول وداه السي المونتاج بلا ما يحتاجوا الحرب، هما عندهم الحرب من عند الله صاحبي. كلشي مفرقع. d'origine تيرين علينا، قصفوا علينا من عند ربي، قصفوا علينا حنا ها ديال البلاد ها ورا المول ها بارك مولا بزاف ما تقولوش. ترى الا بغات تيري فيهم شي دولة وداه السي المونتاج لا تا غتحشم اصاحبي، غيشد هذاك les jumelles من طيارة وغيزومي مزيان يلقى عندهم هما اصلا الحرب، يقول يلا يلا اخويا يلا حشومه صاحبي ناديهم مساكن. ما تقولوا الفيديو لا مفبرك لا قديم لا والو جديد، ها من قوة العطش الجفاف اللي هردني ها انا نزقي ها اتقي الله يا الرئيس ها. الله الا حشومه عليك عمي تبون، دابا هادي 2026 والجزائر الجديدة صحيبي وباقي مسكين بنادم كيسقي بحمار، حشومه سعادة الحمار. السلام عليكم خاوتنا. شوف la chaîne على الزيت، قال لك الزيت راهي متواجدة ومتوفره في الاسواق. شوف رانا في ولاية الجلفه، شوف la chaîne، شوف la chaîne على الزيت، شوف حسبونا. يا سبحان الله يا شوف يا ابو صباح، شوف 1.5 مليون شاهد خويا العزيز، شوف شوف شوف. ولكن المشكلة ديال بوصبع وداه السي المونتاج ما كيشوفش اصاحبي، بوصبع اصلا حول اصاحبي كيشوف غير المغرب. السلام عليكم. مروكي اكل لحم الخنزير، انا خطيري مروكي اكل لحم الخنزير. عندي لك سؤال، مروكي اكل لحم الخنزير، شوف مروكي اكل لحم الخنزير، السؤال. شوف ليا بنادم وداه السي المونتاج عنده عين ساحيه وعين تقلب على الماحيه صحيبي، وقاس كيهضر اصاحبي قال لك حنا كناكلوا لحم الخنزير، وراك ما كذبتيش اصاحبي كما قلتي. السؤال. هو هذا السؤال جاء بناء على الواقع الذي نعيشه المتعلق بتجارة لحوم هذا الحيوان المتعلق بلحوم الخنزير. وراه الخنزير هو هذا اللي دوزنا عاد دابا، قال لك حنا اللي كناكلوا لحم الخنزير. صدقتوا دابا التومه. فكنا نسمع في السنوات الماضية بأن هذه اللحوم تباع في كثير من ولايات القطر الجزائري. محق لكم اصحابي كتشخروا كي الخنازير، جالسين تتهرنطوا علينا. بعض المطاعم في بعض الولايات تقدم هذه اللحوم المحرمة حتى في شهر رمضان. اوا سيدي بصحتكم اصحابي، عرقوا لي لحوم الخنازير بالصحة والراحة. غادي نهجموا على الجزائر، غادي نهجموا على الجزائر باش ناخذوا الصحراء الشرقية وناخذوا اسمك الدولة وهران. اودي الله يهديك اصحابي، اش من غنهجموا اصحابي؟ واش حنا غنهجموا على هادو اصحابي؟ هادو تا هما نهجموا عليهم. هادو مساكن اصحابي راه تحشم تهجم عليهم اصحابي، هادو راه خصهم يتعالجوا اصحابي، راه مهابيل اصحابي، راه هبل. اواش غنقول لك اودي السي المونتاج، راه قال لك في هاد رمضان هذا صحيبي راه كيتشدوا الشياطين. قال لك في سيدنا رمضان تيتكتفوا الشياطين، ورا الشياطين تيتكتفوا تيطلقوا علينا الشيطانات. شوف الشيطانات اش دايرين هنايا، مصيبة كحلة حصله ديال الكلاب. المهم الاخوان وصلنا لنهاية الحلقة، ما بقى لنا الا نودعكم، وكنتمنى الحلقة تكون عجباتكم، تكونوا ضحكتوا واستمتعتوا ليا مع راسكم، وانتم راكم عارفين عاد ضاحكين وناشطين باش نشطوكم معنا. ما تنساوش الخوت ديروا ديك j'aime، اللي ما دايرش abonné ديرها، خلي commentaire باش نديروا لك dédicace audio، وتهلاو ليا في راسكم الى حلقة قادمة، peace. وديما عسكرة القمر.